السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم ورد وزعفران مع فاطمه. فيديو جديد وشهوه جديده. اليوم ان شاء الله كيف كتشوفوا معايا غادي نشوفوا واحد وجبه عشاء او غداء اللي بغيتو يمكن لكم تحضروها في الغداء، كيف يمكن لكم تحضروها في العشاء. بيتزا بالبصل الاحمر، وغادي نشوفوا واحد الشوربه الدجاج بالزعفران كتجي روعه روعه روعه، بنينه بزاف وديال هاد الوقيته هادي. الا حضرتوها بهذه الطريقه اكيد ان شاء الله غادي تعجبكم، فبقوا معايا وتبعوا الفيديو للاخر ندوزو ان شاء الله المقادير وطريقه التحضير. فغادي نبداو بسم الله. اول حاجه مادام غادي نديروا هاد الشوربه بالزعفران، غادي ناخذ واحد الكاس، كاس وغادي ندير فيه واحد الكميه لا باس بها من الزعفران. يعني هاد الشوربه انا دايراها ماكله ودواء، غادي نكثر فيها الزعفران فهي كتصلح للنزلات ديال البرد. كذلك كناخذوا الزعفران وكنخويو عليه الماء الطيب، يكون مغليان مزيان في واحد الكاس، وغادي نخليوه تقريبا واحد 5 دقائق على جنب حتى يطلق مزيان. من بعد غادي ناخذوا الطنجره وغادي نديروا فيها شويه ديال الزيت، اما زيت الزيتون اولا تخلطوهم بجوج، من الاحسن زيت الزيتون كتجي بنينه بزاف. غادي نضيفوا واحد جهد زليفه صغيره ديال البورو اولا البواغو، باللغه العربيه هي الكرات. ما عندكمش يمكن لكم ديروا بصله خضاريه مقطعه رقيقه بزاف. غادي نضيفوا صدر الدجاج مقطع، يكون القطع ديالو مقطعه صغر من القطع اللي كنديروا في لي بروشيت، ما نقطعوش تاني بزاف صغيور باش ما يتفرتتش، مهم صغر من القطع البروشيت وكنخليهم كيتقلاو. غادي نزيد هنا معلقه كبيره عامره ديال السكينجبير طري محكوك. ما عندكمش غادي نديروا البودره، ولكن من الاحسن السكينجبير الطري محكوك. بحال هاد الوصفات كيبغيو مثلا، خصوصا اللي كنا دايرينهم النزلات ديال البرد، السكينجبير طري راه مفيد بزاف، زعما يكون عندكم في الكوزينه ينفعكم بزاف. كنخليو كيتقلى مزيان مزيان الدجاج مع السكينجبير والبورو حتى كيتقلاو مزيان، وكنضيفوا الخضر. هنا عندي جلبانه، واحد جهد زليفه صغيره، وجوج حبات ديال الخيزو مقطعين حتى هما مربعات صغيره قد الحبه ديال الجلبانه تقريبا باش يطيبوا لي في دقه واحده. خيزو كنحيدوا ليه العرق بطبيعه الحال وكنقطعوه. هنا غادي نبدا كنضيف التوابل، ما غاديش نديرو فيها العطريه بزاف كيف غتشوفوا معايا. هنا درت 2 مزيودات ديال الفلفله حاره حيت انا بغيتها تجي حاره، يمكن لكم نتوما ما ديروش الفلفله حاره الا ما بغيتوهاش. كندير الملح حسب الذوق والفلفل الاسود او الابزار فقط. هادو هما التوابل اللي غادي ندير حيت بغيت تبقى بين البنه ديال الزعفران والحرور فقط، هادشي اللي بغيت. والسكينجبير غادي نضيف الكويس ديال الزعفران كامل، يعني بالماء ديالو وبالزعفران ديالو. ومن بعد غادي ناخذ الماء الطيب وهو اللي غادي نمرق به. ديروا الماء الكافي اللي غيطيب فيه الدجاج والخضره باش ما تبقاوش تزيدوا الماء من بعد، ويعني باش ما تبسلش لكم هاد لا سوب هادي. وكنخليوها كطيب، غنغطي الطنجره وكنخليوها طيب. هنا انا غنرافقها بيتزا. بالنسبه لهاد العجين ديال البيتزا راني شاركت معكم فيديو ديال البيتزا بالتفصيل، وهاد العجين جربوه بزاف بزاف ديال السيدات ولا معتمد عندهم. يعني هاد العجينه ناجحه 100%، ويمكن لكم ديروا بها اي نوع ديال البيتزا بغيتو. غادي نخلي لكم الرابط ديال البيتزا في صندوق الوصف، غادي نتكليكيو عليه وغيديكم الفيديو ديال البيتزا بالتفصيل. صافي هاد العجينه كنورقوها، يعني كنرققها وكنديرها في اللاطه الخاصه بالبيتزا، يعني اللاطه اللي كتكون مثقبه من الاحسن. ما عندكمش راه فسرت لكم في الفيديو ديال البيتزا اشنو ديروا. صافي كندير الصلصه الطماطم اللي حتى هي راني شاركتها معكم في نفس الفيديو ديال البيتزا. وهنا من بعد ما كندير الصلصه كندير الفرماج، كنغطي الصلصه بالفرماج. دائما
في البيتزا او هادو يعني من لي زاستيس ديال البيتزا. ملي كنديروا الصلصه كنديروا فوقها الفرماج، ما كنديروش الخضره، كنديروا الفرماج وعاد كنديروا الخضره الفوق، لان الفرماج ملي كيطيب كيتنفخ هو كيطلع الفوق. صافي. وغادي هنا غادي ندير انا البصل الاحمر ولا البصله الحمراء، كتجي بنينه بزاف بزاف هاد البيتزا هادي. وانتم بطبيعه الحال راه يمكن لكم ديروا اي خضره، هي الخضره اللي ديروا في البيتزا من الاحسن ما تشحروهاش، غير قطعوها تكون رقيقه بزاف بزاف، وملي غتدخل الفرن هي كطيب وكتجي لحد في القد في الطياب بلا ما تحتاجوا انكم تشحروها. صافي. غادي نزينها بشويه ديال الزيتون اسود وادخلها الفران اللي كيكون سخون مزيان من قبل وشاعل فقط غير من التحت حتى كطيب البيتزا. هنا من بعد ما كيطيب الدجاج مع ديك الخضيره وكنتاكدوا من كميه الماء اللي غادي تقدنا، هنا غادي نضيف الشعريه. هاد الشعريه خاصه بلي سوب، رقيقه بزاف بزاف كيف غادي تشوفوا معايا هنا، راها تقريبا بحال الشعريه ديال السفه. ما يعني ما توفرتوش على هاد النوع ديال الشعريه اللي كيكون خاص بلي سوب، غادي نديرو الشعريه ديال السفه العاديه اللي كنفورو. غادي نديرو شويه تلوحوه في هاد لا سوب هادي. كيف يمكن لكم ديروا الفيرميسيل اولا الشعريه الصينيه، تسلقوها ويعني ديروها في الماء طيب وتصفيوها تقطعوها بالمقص وتلوحوها في هاد الشوربه هادي. صافي. انا هنا غادي نبقى نزيد بشويه بشويه، ما تكثروش عاوتاني كميه كثيره ديال الشعريه باش ما تجيكمش هاد لا سوب ثقيله بزاف، غير شويه خاصها هي كتبغي تكون سوب لي خفيفه. صافي. وغادي نبقى كنحرك تقريبا كتاخذ واحد 4 ساعه وكتكون واجده كيف كتشوفوا معايا، لانها رقيقه بزاف ما كتاخذش نهائيا وقت. وهنا كتذوقوا بطبيعه الحال يعني الملح ديالكم واش مقاده او لا. صافي. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال هاد الوصفات اللي عطيتكم اليوم. بيتزا اللي كتجي رائعه بزاف بزاف، وديك البصله الحمراء كتعطيها بنه خاصه. نسيت ما قلت لكم ان هاد البيتزا راني درت فيها الطون ما بانش في الفيديو، نسيته في المونتاج. درت طون فوق البصله وعاد زينت بالزيتون، وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال لا سوب ديالنا. كتجي رائعه ومفيده جدا جدا النزلات ديال البرد. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم تكونوا استفدتوا منه ويكون عجبكم بطبيعه الحال. كنقول لكم شكرا، الى اللقاء ان شاء الله في وصفه قادمه. السلام عليكم.